شهد رحاب الكلية المتعددة الاختصاصات بالعرائش يوم الخميس 24 فبراير 2024 تنظيم يوم دراسي تحت عنوان زراعة القنب الهندي بالمغرب مقاربات متعددة. اليوم الدراسي نظمته مؤسسة ذاكرة جبالة بشراكة مع شعبة القانون بالكلية المتعددة. الاختصاصات بالعرائش وماستر شمال المغرب، المتوسطي التاريخ والمجتمع بكلية الآداب والعلوم الإنسانية بتطوان، وبدعم من المجلس الجماعي لمدينة العرائش والمجلس الجماعي لمدينة القصر الكبير والمجلس الإقليمي للعرائش. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم تحتضن كلية المتعددة التخصصات بالعرائش يوما دراسيا في موضوع موسوم بزراعة القنب الهندي بالمغرب مقاربات متعددة، وذلك في إطار شعبة القانون بشراكة مع مؤسسة ذاكرة جبالة وبدعم من المجلس الإقليمي للعرائش وجماعة العرائش والقصر الكبير. إذن هذا الموضوع هو يكتسي طابع الراهنية بكون أن الحكومة قد صادقت على هذا القانون سنة 2021، ومن أجل مواكبة الجامعة كمؤسسة علمية بحثية النقاش العمومي الدائر حاليا حول هذا الموضوع، ارتأينا أن ننظم هذا اليوم الدراسي، بحيث سوف يحاول السادة الأساتذة والمتدخلون كل من زاويته أن يطرح بعض الإشكالات وأن نفكر بشكل جماعي في مقاربة هذا الموضوع، سواء على المستوى القانوني أو الاجتماعي أو الاقتصادي أو البيئي، لأن هذا الموضوع ذو طابع متشعب ومتعدد الأبعاد، تحضر فيه مجموعة من المحددات ومجموعة من الأبعاد. كذلك سوف يحاول السادة المتدخلون أن يصلوا أو أن يقترحوا ما اشتلل يعني من شأن أن يشكل برورة لجملة من التوصيات العلمية الرصينة والسديدة التي من شأنها أن تسعف في تجاوز العقبات والصعوبات التي ما زالت تقف في وجه تنزيل وأجراءات سليمة وحقيقية تراعي الواقع الاجتماعي للمزارعين والمناطق التي تعنى بزراعة هذه المادة اللي هي القنب الهندي. أتمنى لهذا الأشغال كل التوفيق والنجاح، وأشكر كل الحاضرين الذين أبوا إلا أن يساهموا معنا في تقاسم هذا الموضوع اللي هو موضوع راهني وموضوع له من الأهمية العلمية ما يجعله بأن يكون موضوع يوم دراستنا.